في الشهور الأولى من الحمل بيبدأ جسمك يديكي إشارات مختلفة. ممكن تحسي بتعب وإرهاق أو رغبة دايمة في النوم. الغثيان خصوصاً الصبح وكمان كتر التبول علامات شائعة. الثديان بيكونوا حساسين أكتر ومعاهم تقلبات مزاج، مرة ضحك ومرة دموع. وممكن تلاقي نفسك بتحبي أكلات غريبة أو بتنفرى من ريحة معينة. كل الأعراض دي طبيعية وبتأكد إن رحلة الأمومة ابتدت.